خوتي واحد العام في الصيف واحد ال militaire، واحد خينا كان militaire شحال هادي، ولد الحومه وكبير عنده الولاد، كان كيعمر معانا حيت كيجي من الصحراء، كيبقى كيخرينا بالضحك وحنا كنخريوه بالضحك، كنكميو الكيف وكذا. كيجي اخوتي وكان كيجلس معانا، دوز الصحراء وكذا، بحال اللي جا ولا بيطالي. كان هو في الصحراء كيدمر والخدمه، حيت تخرج التقاعد بقى جالس معانا في القهاوي. كان حماق كبير، دوز شي ستة بالحروب ومبليسي في شي قرطاسه في راسو وفي رجلو وكذا، بحال اللي مخرخر، ورقص عرف ديك اليبره ضاربينها له. ديما كيشوف في الغيام ويديرها، كيتقيسو واحد الحاله. جا شي واحد صاحبو للتاوريرت، كندير واحد ال projet، وجا تقهوى معاه، شافو، كانوا كيخدموا هو وياه في الصحراء. قالوا علاش ما ديرش القياطن الاخر؟ حنا دابا جالسين معاه وجالس معنا حتى داك ال militaire اللي جا حتى هو متقاعد. قال له علاش ما ديرش القياطن؟ انا وعزوز جالسين وهما مخلصين علينا القهوه، جالسين في القهوه، عزوز داك واحد القهوه، اشنو نقول لك، طيحه على مولاها بشي 80 درهم، كراسة كاملين مشدودين بالسلك، وجاية في واحد الجهة كتشوف غير كتشوفي شي المناظر اللي قدام، كتشوفي شي واحد كريسه شي واحد ولا شي مخاريه، ما كاينش شي تيتيزا كدوز من تما ولا جايه. جالسين هكا، وداك ال militaire اللي تقاعد صاحبو اللي جا متاوريرت قال له علاش اخاي عبد الرحيم ما ديرش القياطن؟ وانا عزوز دابا ما فاهمين والو، كنا واكلين المعجون، كيفاش القياطن؟ كاين بيناتنا كنديرو في داك، وانا كنشوف له في صباطو وكذا، كتعرف داك القلة ما يدار، كتولي خدام الاعضاء كاملين ديال، كندير له في صباطو ها، وعزوز تا هو كيشوف فيا هكا ما فاهمين والو. كنشوفو لا عبد الرحيم قال له كيفاش هاد القياطن؟ قال له مازال مكلخ، قال له ما طرطقت حداك اليمينه ما وقع لك والو، ضربوك بالقرطاس ما وقع لك والو، حياتك كاملة دوزتيها stress ما وقع لك والو، ودابا القياطن ما فهمتيهم. قال له القياطن ديال الحفلات اصاحبي كيخرجوا يقولوا في الكنازات، قال له داك اللي كتلقاهم في العراسات ولا في الكنازات. قال له ويلي، قال له صاحبي كتشريهم اصاحبي وكتشوف شي كراج كتكريه، كتحطو تبقى تكريم وتفرق، دير les cartes visite الكيطون الكيطون ودورهم في هاد التازه صغيرة راك غادي تخدم. وانا قلنا له نيشان السي عبد الرحيم ولا حنا انا وعزوز ديك الوقيته حنا ما كنسهرو، ما كاين لا la boîte لا حتى لعبان، فهمتي؟ حنا la boîte ديالنا هي شي عرس ولا شي كنازه، كتقصر وتاكل وتخرب بالضحك. قلنا له والله الا واعر اخي عبد الرحيم. فعلا جمي مشى كان جامع واحد الفلوس، هضر مع مراتو قال لها انا شنو غادي ندير شنو، مشى كرا واحد الكراج كنا كنكبيو فيه الكيف وكذا، ومشى شرا واحد القياط وشراهم غير bonne occasion راشين وستفم، وجاو لهذوك اللي باعوا له واحد خينا اربعة د القياطن، وقال له راهم بحال بحال نفس العبار، راهم كبارين، غادي تبقى تخرج بالواحد. قال له هادو حيت يكونوا جوج عراسات، جوج الا كان قاعة كبيرة وكذا كتدي ثلاثه. المهم ودانا انا وعزوز، وهو دابا حنا غادي نخدموا معاه. كيجي داك عبد الهادي يا صاحبي من ناقص لهاد الخرا هاد القياطن، حنا زعمنا هذاك حمق، مشى شرا القياطن وكرا الكراج، كيمشي كيشري اربعة د القياطن كيحشيولو، بقاو له في كرو، مازال ما بانت لا صدقه عباد الله، كلشي خدامين. هو داك القياطن زادو تقبل من واحد الفار عنده في داك الكراج. دابا النهار الاول المهم جا باش يعلمنا حنا انا وعزوز وهو، وجا داك مول اللي باع له، قال له خصك تدي شي، غادي نطلعوا لشي terrain ونوريك كي كيديروا تركب. واحد النهار ومشينا لواحد ال terrain ما فيها لا ما لا ماكله لا حانوت لا حتى لعبه، ومشينا قال لك تنمشيو نشوفو ونرجعو نفطرو. ومحيت مشينا وداك مول القيطون تا هو ما كيعرفش يركب داك القيطون، ومحيت مشينا في شي 9 الصباح ما وقفنا داك القيطون حتى 6 د العشية وما وقفش نيشان، وبقاو شايطين القوادس. هاد القوادس قلنا له فين نديروهم؟ فزكنا، قال لك لا هادو هي راه هي هكا. كنرجعو ما خدم حتى خدمة، الشهر الاول حتى خدمة، وكاري المحل ب70,000 فرنك. اجمي ولا بحال اللي حنا كيرد فينا اللوم هذاك العسكري كان حمق، وما جات لا خدمة لا والو. او موا سيروا جلسوا حدا المحل، وحنا جلسنا حدا المحل، راك درتي ال carte visite، علاش حنا غادي نجلسوا حدا واحد الصباح جا لينا في 8 الصباح، يلا نقتلوا الفيران نتقبوا لي القياط. طلع لي فكرني قلت له شوف اخاي عبد الرحيم، انا مازال ما شفت منك حتى درهم اخويا، وهاني خدام معاك هادي شهرين وهي كتهضري كتحفي لي كري، مازال ما دبرتيش علينا ولا شنو؟ قهوة كنحطوها كنبقاو ندورو عليها بحال النحل، كتجيب قهوة كندكو بها بثلاثة. قلت له انا ما غادي نمشي نقتل اخاي الطوبات، قلت له انا نمشي نتفرج فيكم. عزيز قال لي دري، قلت له سير اجي نقتل معاه الطوبات. كنمشيو كيفتحوا الكراج، هو فتح الكراج كيخرجوا شي 6، خرجوا لذاك الكودرون. قلت له صافي خرجوا بالله على الكودرون. قال لي لا ننتقم مدينة ما نتقبل، وتبع من تحت المعادي تحت الطوموبيل هو وعزوز ولابس العباية يتحشاو من تحت هكا وعباد الله كيتفرجوا. قتلوا ثلاثة وثلاثة ما جدوهمش، قتلاتو الفقصه. كندخلوا شفنا داك الكياط لقيناهم متقوبين كاملين. ولينا خرجنا لا غدا رجعنا ولاد داك الطوبات انتقموا من داك الكياط، نخلاو له غير القوادس، كلاو التوب كامل خربقوهم. ايوا واحد النهار كيجي مور عزوز قال له راه واحد القصاره واعرة وكذا في العروبية فيها الشيخات وكذا. قال له 100 درهم 100 درهم تا حاكم. سير قول للحاكم، حكيم راه كيشوفني كيقول لي واحد السلام ناقصه راه بحال اللي تخارى معايا ولا. في الصيف جالس حدا الدار داير داك راه طالعه لي الدنيا في كري والصنداله داك الفوق دابا ها الصبابع ها الصنداله التحتانيه مقطعه على هادك، كاينه وحده هكا كاملة وحده غير النص بحال اللي مفرمه. قال لي هاد السقل اللي دبرنا. كيفاش دبرتي؟ نسيتني دبر شي vacancier كنت غادي نجي يفكر. قال لي واحد العرس في العروبية كي داير واحد العائلة كبيرة فوق. قال لي دابا هما غادي يجيب 207 لبس حوايج كنخرا واش ديما نجي مرة نجي. درت واحد البوكليه، درت واحد البوكليه هكا ها كيما كانت شي بلديه راه ديالي. ضربت واحد السروال واحد التريكو كنت شاري من الجوطيه، انا ضعيف وهو لاصق عليا وعنده كولفي طويل، وضربت واحد الرازي ودرت واحد الشنكيطه فط. عزوز كانت عنده المشطه ديال المصري، يعني كيفزك شعره كيدير ها وكيدير ها، وضرب واحد القمجده بيضاء وواحد السروال طويل عليه، بدا يطويه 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 وجات ل 207 وهو مازال كيطوي فاط فاط فاط، وفيه شي 786 جيب. وضرب البروتكال في شهر 8، البروتكال ديال جد العسكر نيشان جابوا له عبد الرحيم زكاره فيا cadeau عطال بعيد هكا. فين ما كيوصل شي طوموبيل كيبقى يشوف الجيب ديالو كيدير داك ها، يشوف البروتكال ها، يرجع مارشاريان ويدير داك ها. وانا داير هكا نقول عباد الله مشى البحر واللي جاية شي زعره لعندو وانا جاي لي هاد العود سنا بحال داك هكا. يلا الرجال كنوض كنبقاو كنكوماسيو في داك الحديد مع الزربه وطلعنا الدنيا فكرنا تخربقوا لنا داك الحديد، هزينا النص د الحديد هاد القيطون ونص د القيطون الاخر وشي ما كيشبالش. طرم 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 مول 207 قال له راه شي كارو كيجبد كازا كازا، عرفتي مع 3:30 د العشية الشمس دايرة لك هكا ها دايرة لك فهمتي مقبضه لك نيشان والحرارة. وخيس من الفطور وجلسنا معاه في 207 ومحيد لا داك اللي كيهبطوا الدجاج، عرفتو هما الدراري هذوك بحال البير. جالسين انا وياه في 207 وهذاك اللي قدامه ما خداملوش هكا، وهذاك ديال الشيبور ما مفتوحش كامل غير شوية مخرج يدوي هكا كيتكيف وكيصوت، والاخرين محيد لهم داك القبطات. كنا لو عطينا داك القبطات نشعلو قال لك لا، كان على حساب الاولاد مفيكسين. انا وياه في داك 207 وداك مول 207 عنده واحد كازا spécial، عرفتي كينطر كتنوض العافية في الكارو والدخاخن والريحه د العجل. عزوز بان لي تما بدا كيخرج ويهضر في الهضرة، كيركب داك عبد الرحيم كنتكيو كنوصلوا لداك العروبية كنلقاوهم يا خويا مشطبين لنا ال terrain ومنقينها من الحجر وكنكوماسيو. ومسكينين داك البنات العروبية طبوا علينا انا وعزوز، فهمتي. وعزوز هد عليهم داك السروال فيه الجيب باين بحال اللي منقز من الباراشيت، ما عمرهم شافوا السروال فيه الجيب بزاف السروال. وستي عزوز بحيث كيكون واقف والشمس ضاربه فيه ما كيبانش عزوز في الظل، كيبانوا بحال القراطن محطوطين شي فوق شي الكراطن. معايش العرسه دي بدات حتى شي 11 د الليل وحنا مع شي 4 وحنا كنوقفوا في داك البشر. وال 11 د الليل جاو الكوامانجيه جاو الشيخات الناس جالسين في الكراسة النص، حنا مازالين كنتقاتل مع واحد القنت ما بغا لا يوصل، ما بغاش كاع يوقف وماشي الحديد ديالو. شنو كنديرو؟ قلت له عزوز عبد الرحيم، قلت له هادو راه ما يوقفوش. قال لي شنو المعمول؟ قلت له شوف داك الزيتونه دبر لي الكوردات. فعلا دبرنا الكوردات، تقبت داك الكيطون انا كنتقبو. شنو كدير شنو كدير؟ كتقبل الكيطون راه بالفلوس. قلت له باش نلصقو بزاف وباش غادي تلصقو السي عبد الرحيم، يلاه لصقو ها هو لصق ها هو، لا ما تقبتيش مني ندحشي لك زكا الكورده. قلت له شوف وسمع الخرا باش دوز بالليله غدا بالمخيط خيط مالك. عزوز قال له راه كيعرف اصاحبي، خلي راه كيديبان. كنضربو داك كدا، كان عقده كيمشي عزوز كيطلع الزيتونه، كيعقده كيطوندا ال guidon ديك الجهه، واخا بقى مفتوح، المهم بقى واقف ال guidon، جا داير ها هو مفتوح من هنا في داك الشوكه، بحال اللي درتها باب انا، بحيث ما بغاش توقف، بحال اللي ولات باب، واخا هي مش كتبان بحال اللي باب. في داك الباب حنا فكرنا نديرو جوج كريسين في داك الجهة اللي ما بغاش يوقف، وقفنا حطينا جوج كريسين تما، غادي نسينمو انا وعزوز، هو هنا وانا هنا، مباوقين كدا. العشاء كدا، غادي نتعشاو، غادي نعانو على ما يساليو ونجمعو. هاجمي واحد الشيخه بحال اللي حوله شويه، هي قالت لنا الفتنة الزين، حيت جلست معانا وكذا، الفتنة الزين، وهي حوله، هي فهمتي دايرة بحال اللي هكا، وهي كتقول لك حق الفتنة الزين، وهي دينك ضربت لصقت فيا انا، وطير قمله تجيب قحاكي. خرجت جات سلمت علينا بحالها، كي دايرين الدراري مزيان، كاين شي شراب ولا؟ عزوز يسمع الشراب، قال لها نحضروه، ويلي كي سميتك؟ قالت له نعيمه. مرحبا، منين انت؟ من واحد المدينه. قال له واش ما عرفت شنو بغى يقول لها، دار لها يدك واش وانا قلت كنعاينو شنو يقول لها. قالت له كيفاش؟ قال لها زعما واش زعما انت ديما الشطيح ولا هذه هواية ولا عاد دخلتي لهاد ال domaine ولا بحال اللي فهمتي، ولا هي كيخرب الهضره. قالت له دابا قلنا لكم واش كاين شي شراب باش دينا لهاد الشطيح، انا طالعه لي الدنيا، فكرني بحال هكا. عزوز مشى لعبد الرحيم، قال له انا مزاوق، عطينا جنبي خلصني الله يحفظك. قال له علاش؟ قال له يخلصني. عطانا 200 درهم، 100 درهم، 100 درهم. شدينا حنا الفلوس و50 درهمات خضر. شديت انا داك 100 درهم حشيتها في جيبي، ختنا ضربه لاصقه. سمحت مول الدربوكه كيطب على نعيمه، سمعنا هكا جلس على واحد الكرسي هي الخشب جابوه لها واحد العروبي. مول الدربوكه جنبي مازال ما بدا، مول كيجي حدانا كنبقى ندير حدانا. قلت لها واش كتعرفي هذا؟ قال لها الدرابكي هذا الخرا باغي يتزوجني، وفين ما يهضر لي انا المعقول باغي نخطي راسي ونسترك، واش انا قردة يسترني؟ مشي يستري كرو الليلات كاملة كيهضر. المهم طن طن طن، عزوز ما عرفتش منين جاب واحد القرعة الشراب، وجاب واحد القرعة الشراب مرسوم فيها في التصويره الحولي، واحد الحولي داير هكا، كيسمي داك الشراب الله اعلم، عمرني شفته. منين جبتيها؟ وحق ربي لا بالي كي بالله. قلت له منين جبتيها؟ قال لي مشيت لذاك الدراري راهم، قال لي هذوك راهم كنت كنشوف في تازاي انا، وما كنعرف داك الدراري انا هي بلاد حتى هما من داك النواحي. قال لك مشيت ليهم قلت لهم باغي نشري الشراب، قالوا له هاك انشط. عطاو له واحد القرعة الشراب، هذوك الرخاصين اللي كيبيتو مولاهم في ال cellule، وما عنده لا مونادا لا والو، الماء العين. الكاس جابوا له واحد الكاس وكيكوماسي، نعيمه راها كتشطح، مرة مرة كيدير ليه إيه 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 إيه. نارس واعر. قال لي خدمة واعرة، قال لي غادي نتعرف ما نبقاوش نحبس، ياك هي الكيطون تجمعوا تمشي تقود، ما كاين حتى شي حاجه. قال لي بلاتي غادي ندخلوا نتعشاو راه نعيطوا. وهي سنة الكمانجه ولا كيدير نعيمه اجي، وكتجي كتجري بداك الموزون، وهي السكات دابا بحيث كتسكت الكمانجه، كتجي كتجري بالحفا، وهذاك ال guidon كامل كيديرها فيها، وكتجي وكتوصل حتى لنا، وهي حمقى كاملة كيف كتكمل كيف معمول الكمانجه، كتوصل حتى لنا ودير وتجلس على الكرسي الخشب ويدير لها هاد الليلة النشاط. انا عيبه كدير له، وكتشوف فيا هكا وكدير لي ومني جبتي دي la beauté. انا كنبقى داير داكا، شوف على سعد كي داير، حنا باغيين شي زماكريات دينا لشي هادي طايحة ليا انا شيخه. وعزوز منوض على نعيمه حيت بلك تبلك، قال لي والله ما عندها واحد الزق. قلت له كي درتي شفتي في داك الموزون يا عزوز؟ قال لي اللقطة اللي جات نايضه، درت راسي هادي معوزه وعبرت عيرت. قال لي حق الرب، قال لي عندها واحد الزك مقنت. ولا كيجي واحد الشيباني، وليداتي تعشيتو؟ لا مازال عمو، اجي واجي واجي. خبع القرعة تحت الكرسي ودار عليها واحد شوية الطرف ديال ال guidon كان شايط غطاه به. كنمشيو. الفطور، وبديت نضرب نضرب نضرب، وعاوتاني وجابوا لنا الغنمي. لي واحد مسكين، واحد السيد هذوك ديال الشلال، قال كندير له حاشاك حاشاك عمو الله يحفظك، ودار داكا الكرسي مع الشيطان هو كيدير ها كيدير داك وجديد فيه الجياب وكذا. وصلت هكا جي كنفض، قلت له فين عزوز؟ اللي جلسونا في القرعة. ويلي، قال لي ولاد الخحاب والله الا جلسونا في القرعة. هكا كيدخلوا معنا غم. مشى المول الكمانجه قال له واحد الكلمة: السلام عليكم، مرحبا بكم، تحياتي لكم وتحياتي للعائلة العريس والعائلة العروسة، والله يجازيكم بالخير، وراه مشات لي واحد الامانة من الهي، الله يرحم لكم الوالدين، الا كان شي واحد كيلعب معايا ولا كيضحك معايا يعطيها لي الله يرحم. عرفتي في داك العروبية واحد اللي باش مشخشخين وما مريقلينش داك البا، وعرفتي بحال اللي دار المندوه، وبجد الناس دير بعادين تشعل الضوء، وكيحلف بالله والله ما ديالي وغي cadeau، انا مزاق وجاي نشطو معاكم تهجرونا وكذا. واحد الشومه واحد شوية كيبان وكيبانوا لي طاروا عليه شي 4 د الرجال بالجلالب والعكاكز وداك الرزاز، وانا الشيطان شنو مشارك انت، واش حنا شفاره تردنا شفاره وكذا وكذا. طلع له خدم له خدم له، قال لي والله لا فرحوا بداك الشيخ، قال لي الشيخ هادي نهرب انا والطبون دموها من هاد العرس، والله يا المهم الشيخه راه بقات ناعمة ديالي، وانا ناعمة عارفه الدبانه طايحة لي في اللبنانه، نقول لها زيد زيد. واحد شوية جات لي ناعمة قالت له شنو فين راه؟ قال لها راه شفرة، راه مشيت كنهضر في الميكرو، انت كنتي قاعد تعشي راه بداو لنا القرع. قالت له كون يلعب، قالت له فيها خير. قالنا شنو ناعمة نمشيو نكملوا موها، نمشيو راه كاين كذا وكذا وكذا، زرب عليها. قالت له لا بغا حكيم والله حتى انا طالع لي هادشي قريت نمشي، داك مول الدربوكه مرضني. وانا دابا لقيتهم ديال عبد الرحيم، وخاصنا تقريبا واحد 6 كيلومتر يلاه نوصلوا لل goudron، وال goudron كينديروا مني نشدو داك ال auto-stop باش نرجعوا حنايا لتازا. انا جبني قلت لعزوز شوف عزوز انا غادي نمشي، خليك معاه وجمع القيطون، انا هادشي طلع لي في كرا خويا، انا والله لا عاودت نمشي معاه، ما حيت شفتهم داروا له واحد الجقمه وبغاو يتعاونوا وكذا، وانا مشيت كنرغب ونفرق بحال اللي ما حشموش مني وكذا، قلنا نسمحوا لهم في الاخر. جيت انا قلت له هكاك كنشريه فط كنخنز في ذاك الطن، انا ماشي وانا كنسمع حكام حكام عزوز، شد الشيخ وجاي كيجري بيها بالموزون وهز الساك باش عطاها الله. ويلي عزوز شنو؟ قال حق ربي لا قلت لك نمشي مع حاكم. وحنا ماشيين اخوتي واحد ال virage في وسط الشجر، حتى داك مول الدربوكه كيخرج بالدربوكه كيعطي العزوز بالدربوكه خوتي، هاكا شادها في ال sac حتى كيبان لي عزوز تميتر ضربو الدف. انا سمعت الغوات كنعيط، الشيخه تبعاني بن الفريط الفريط، كنفرطو تابع عمار ما داك ال sac بالحفا، مشات عزوز سمحت فيه تما دقه اخرى الطبيب وما ينوضوش. كنفرط في حالاتي، كنتخبى عند داك الشيخه قلت لها وقفي هنايا، غادي نمشي نضرب الدور، غادي نحشيها لهم وغادي نجيو تبعيني انتيا. كنحشي لها حتى هي رميت العظم فاش كتلها، كنفرط في حالاتي، كنطلع في واحد الجبل عارف غادي نختصر نخرج في الكودرون الاخر، كنخرج في ال barrage ال gendarme دوز قدام على رجلي طان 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 طان، كتجي واحد ال auto-stop كنمشي في حالاتي للدار نعس في حالاتي صافي. عزوز الله غدا جايبينه ب l'ambulance معلقين له السيروم مالو؟ قال لك حقا وقع شي غيار في شي عرس ولا، وانا معاه عارف شنو واقع. في العشية مشيت نشوفو، دخلت ما عرفنيش، ما الله يرحمها قالت لي راه مرة مرة كينوض كيقول الدربوكه ويرجع ينعس، قالت لي مرة مرة كينوض يقول ناعمة يرجع ينعس، ما عرف مالو واش الخلف على شي حاجة ولا. وانا قلت لها راني في نفسي، قلت لها راه الدربوكه دارت له هكا، قلت لها ولدك كيقزقز.